السلام دراري، ça va بخير، كلشي مزيان كيف ما كتعرفونا. احنا رجعنا للفيرما من بعد يومين. ها الشتا الخوت، الشتا سمعوا الصداع ديال الشتا كاين، والعجاجه ديال البارح دارت واحد الخسائر كبيرة. هانتوما تشوفوا معنا في هذا الفيديو هذا. المهم خليكم معنا في هذا الفيديو تشوفوا هذا النهار كيدوز. يلا الخوت نبداو الفيديو من الاول حتى الاخر. Let's go. هانتوما كما كتشوفوا الخوت، هانتوما الخوت كما كتشوفوا شنو وقع بالنسبة للعجاجه ديال البارح. الميكا ديال la serre كاملة طارت، ودابا عاد الخدامة كيرجعوا فيها وكيزيروا لها القنب. شتو القنبه كي ولات. بالنسبة لهاد الخط هذا ها هو تا هو شتو كيولع عواج، الله يرحمنا وصافي. هانتوما الخوت شتو الخط كيولع. بالنسبة les plantes كاملين مشاو للجهة الاخرى، والخط دخل في الخط الاخر اللي كاين لهيه. دابا عاد جاو الخدامة وكيقادو فيه باش يوليو هذاك، كيهزوه كيمشيو على حساب هاد، كيمشيو على حساب هاد العمود هذا هو اللي كيشدو به العبار باش يرجعوا هادوك كما كانوا. كما كتشوفوا هنا هادو كيهزوهم من هنا كيجروهم عندهم هنا شوية. وبالنسبة les plantes كيقادوهم. وبالنسبة لدوك التيوات راهم ديال goutte à goutte راه تا هما تحيدوا، دابا كيقادو فيهم الخدامة. هانتوما كما كتشوفوا ال plante هادي طاحت، يعني الريحة كانت هنا قوية بزاف. وجاب الله كنا دايرين لهم هادو اللي كنتو شفتيهم في الفيديو اللي فات، في الفيديو ديال ال palissage، هادو هما اللي كلاو شوية الدق على الريح. هانتوما الخوت كما كتشوفوا هنا تيرس كيخلي هادشي مغيس. ها البوط ديالي كيولا ساره، شوف البوط ديالك كيولا. قول لهم علاش هادشي مغيس، قول لهم. كاين هنا الطين حدو كيقاسو الماء، كتعيس الدعوة، ضرب البوط ونسى السبر ديالو. جيب السبر ديالها تغرق. هانتوما كما كتشوفوا هادي حتى هي هبطات لتحت. شرف كي جاتك الريح ديال البارح؟ الحمد لله ما كناش. وريتهم ملي كتشوفوا في الفيديو. نتوما الخوت كما كتشوفوا ها الريحة عاوتاني تطيح، بندر كامل راه طاح، شي كامل طاح لينا، بقاو هادو شوية زاد عاوتاني هادو اللي هنا. واش بالك كتعرف هادشي؟ دمار دمار صح دمار، ماشي تريب فيه مرابش. ها ال miniature فيه مرابش. ها نتوما الخوت شوف هادشي كامل طاح، la serre تحيدو لهم ميكات، الحديد تا هو عواج. مشى الفرامبواز، الله يرحمه الفرامبواز مشى تا هو. اودي ما عندنا ما نديرو، اللي بغا الله الا شكون. ها نتوما كتشوفو الحدايد تا هما طاحو، باياج تا هو تحيد. نتوما الخوت كيما كتشوفو هادشي راه عنده واحد ال influence عاوتاني تا على السلعة ديالنا، كتولي كاملة عامرة déchets. شنو؟ المهم كما كتشوفوا هاد الخوت هادشي هذا راه كيأثر لنا حتى على السلعة ديالنا، كتولي ال pourcentage ديال ال déchets طالع بزاف. كما كتشوفوا هادي راه كانت تكون مع الغلة، ولكن قاسها الماء وطاحت في الارض ولات déchets، يعني حتى هي تولي تمشي مع ال déchets. كما كتشوفوا هنا ال pourcentage طالع بزاف ديال ال déchets، يعني المهم فين ما كنلقاوش اكثر من صندوق واحد في هاد البندر كامل. دابا راه ولينا كنلقاو الصندوق الاول والثاني وها هو الثالث. هادي ديال السلعة راه فيه حتى هو ال déchets هنا كما كتشوفوا، ها هو راه فيه هنا 6 باكيطات ديال السلعة وجوج ديال ال déchets كما كتشوفوا. يعني هنا ولينا كنلقاو جوج حتى ثلاثة صنادق في البندر واحد. هانتوما كما كتشوفوا هنا الشتا كطيح والماء، يعني عندنا واحد stagnation ديال l'eau كما كتعرفوا التيس راه كي stagner لنا l'eau، معروف هادي على ال région ديال الغرب كيكون فيها واحد stagnation ديال l'eau. كما كنعرفوا الخوت راه بانه ال pourcentage اللي كيكون عندنا normalement خصو يكون هو بين 5 حتى 10% ديال ال déchets. دابا راه يمكن اليوم نلقاو حتى 20 حتى 25% ديال ال déchets. اش بالك اشارة؟ هانتوما الخوت باش تعرفوا الشتا راه كتأثر حتى على الغلة اللي عندنا. وخصوصا فهادشي ديال ال maraîchage بالنسبة ل l'arbo. وماشي حتى الشتا زعما داك الريح اللي جا البارح هو اللي اثرنا على هادشي هذا، يعني حتى السلعة تولي طايحة لنا في الارض، هي كما كتشوف يعني السلعة طايحة في الارض ما يمكنش تعطيها لل client ديالك، راه تولي في ال critique عاوتاني، وتولي في داكشي ديال ال majoré و minoré. المهم داكشي شرحوا لكم صراحة في شي فيديو يكون صغير ويشرحوا لكم شرف تشرح لهم داكشي ديال ال critique وال minoré و majoré. ديروا like للفيديو. تهلا. récolte مهدي في كل نهار، يعني خص يكون واحد ال tonnage خصو يتريكولتا باش يمشي لعند ال client. المهم غنشرح لهم بالنسبة لل ferme باش يكون عندها واحد l'objectif كل نهار ديال ال tonnage، يعني خاصهم يجيبوا داكشي باش يكون عندهم بعدا واحد prévision، زعما كيكون عندهم واحد كيقدروا هما شحال خصهم يخرجوا وخصهم يجيبوا اكثر منه، فهمتي؟ يعني خصهم يجيبوا اكثر منه باش يحيدوا داك le risque ديال ما يجيبوش داك ال tonnage كل نهار. هاكا يعني ال tonnage كيديروا على حساب le client، على حساب les demandes اللي عندهم. اما الكتار شحال كيعطي ديال les tonnes؟ عندنا جوج ديال les variétés، عندنا بالنسبة لل variété اديليتا كيعطي من 13 طون 14، وبالنسبة لل variété ماجيستيك كيعطينا 16 طون. هاكا ماجيستيك 16 طون واديليتا من 13 14 طون. وعاد هادشي باش كيتريكولتا في دوك الصنادق وفي دوك les baguettes كيمشي لل conditionnement. كيمشي لل conditionnement كدار لي اول حاجة ال triage، يعني قبل ملي كنديروه هنايا كيكون بعدا كيديروا واحد ال triage خفيف. اييه. كنمشيو conditionnement كيديروا واحد pre-triage. كيشوفوا اصلا هنا كاين les contrôles كيبقاو يديروا ال triage العاقده حمراء، ولكن تما ال triage نهائي. تما كيديروا pre-triage، يعني كيديروا واحد ال triage خفيف غير كيدوزو عليه وكيحطوا في les caisses على حسب الغرامات، ومن بعد كيديروا ال bondage كيعبروا داكشي، ومن بعد كيولي produit fini كيخرجوه. وبالنسبة سولتو على كدير ليه l'emballage باش كيمشي لعند ال client ديالو l'export. وبالنسبة لل surgelé اللي كيخليوه في chambre froide قال لي راه باقي قليل ما كاينش بزاف، يلاه بداو كيديروا les essais باش يشوفوا داكشي كيخرج. هادي هي بالنسبة لل récolte. ولكن هاد النهار هذا كان عندهم déchets بزاف بسبب ديك العجاجه اللي ضربت البارح. ماشي à part العجاجه، كاين واحد العامل اخر هو الشتا، يعني غلا ملي كتصب على الشتا والباركات ديالها كيولي فازك حتى هو راه كيولي déchet، يعني ما خصوش يتجنب في واحد الباكيط اللي يكون فازك. هذا هو ال plan الخاص. و à part داكشي راه كيدخل ال conditionnement كيديروا ليه واحد العملية ديال ال séchage، يعني كينشفوه. كما كتشوفوا الخوت وريناكم ديك العجاجه اللي ضربت الفيرما وشنو نتج عليها، يعني الخسائر اللي تنتجوا عليها، وشرحنا لكم l'objectif نتاع الفيرما كل نهار في ال récolte، يعني في الجني علاش خصها توصل، وكذلك les étapes باش يمشيو l'export، باش يمشي عند ال client ديالو على برا. هاد الفيرما هادي متخصصة كتنتج ال framboise وتصدروا لل client ديالها على برا ماشي داخل المغرب. وبالنسبة حنايا راكم شفتونا شنو كنا كنديرو، كنقادو دوك الباليطات الخضر دوك الصنادق نديرو فيهم دوك الباكيطات اللي كيدار فيهم الفرامبواز، وجوج باكيطات نتاع déchets framboise les surmatures وداكشي باش كيكون هكاك معزول. من وراها دزنا كنمشيو كنشوفو دوك البلايص اللي وقع فيهم دوك الضرر كبير، يلا لقينا ما نعالجو كنعالجوه، اللي ما فيه ما يتعالج كنعيطو على الخدامة كيقادوها من احتى زيت، لا من الميكه لا من الشبكة لا من ال paillage لا من les plantes اللي مايلين لا من العواد ديالو. هذا هو ال plan الخوت، كنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. دابا نمشيو عند بيسنتي يركبنا في الطوموبيل يلاه والخوت ويدينا معاه، نقدروا نصوروا شي لعبه مع بيسنتي، تنمشيو نشوفوا بيسنتي بعد على حساب الكارت. يلاه نتلاقاو على بيسنتي جالس. البيسنتي وبيسنتي الفيرما رابت اليوم ولا لا؟